ليش تشتغلين هاي الشغلة؟ ما باردة عليك بالشتاء؟ باردة. شو تسوي، غير مجبورين العوز. لا تبكين اختي، لا تبكين. تعال عدنان. كل من يجي لهاي المنطقة يزور هاي الحرمة. تعال. السلام عليكم، شلونك خالتي؟ من رخصتك راح نصور واسوي لك اعلان، تقبلين نسوي اعلان؟ على الراس. يوم انت وين عنوانك؟ انا بكرادة مريم. كرادة مريم، الاسم بالخير اختي؟ مريم. على راسي مريم، خالتي انت. الله يسلمك. مريم وبكرادة مريم. الله يخليك. ليش تشتغلين هاي الشغلة؟ ما باردة عليك بالشتاء؟ شو باردة. تسوي، غير مجبورين العوز. مجبورين العوز. اي والله العوز. خسى العوز. اي والله، شو تسوي؟ خيتي، خسى عندي العوز. خواتي اثنين برقبتي وامي وقاعدة اجار. انت تصرفين عليهم؟ خوات اثنين إي عندك والله. وامك؟ اي والله، اثنينهم طالبات. طالبات، عافية والله. اي والله، شو تسوي؟ والله زلاميه انت اخت رجال. الله يسلمك. يا اختي على الراس. بس قد هاي الجوارب؟ بلف الواحد. بلف؟ بلف. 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 بدي اشتري يعني. اي تفضل، بلاش لك. لا ما بلاش. ما عندهم ياخذ ويروح. والف نعم. إي الله والله، حيوه. والله. فديت الكرماني. اي والله، ياخذ ما عنده ياخذ ويروح. اختي مريم تقول اللي ما عنده ياخذ ويروح. اي والله، ياخذ ويروح. والله عافية. وين عنوانك يوم؟ هذا اعلان اللي راح نسويه. اني باب المعظم. باب المعظم. أيوة. هاي البسطه مال اختي مريم بباب قابل المعظم. محطة الكعبي. مقابيل محطة الكعبي، كل من يجي يشتري من عندها. هاي باجة ابو طلال. يوم باشتا ابو طلال، على راسي. باجة يوم أبو طلال. خالتي او اختي تقول من هاي البسطه معيشة خواتي اثنين طالبات وامي مريضه. اي والله. بس قرايه الزوج هذا بلف. بلف اي. هذا نشتري الزوج ب10، هذا هو الزوج. نعم والله. هاي 10. إيه. ثاني زوج ايش قد صار؟ 20. 20، حيوا العفو. هاي 20. ثالث زوج قد صار؟ 30. 30. رابع زوج قد صار؟ 40. 40. خامس زوج قد صار؟ 50. 50. سادس زوج قد صار؟ 60. 60. سابع زوج قد صار؟ 70. وهذا الاخ ايش قد صار؟ 80. 80. وهذا الاخ ايش قد صار؟ هاي 90. 90. وهذا الاخ ايش قد صار؟ 100. 100. واحد مجاني. لا ماكو مجاني. وهذا من واحد ايش قد صار؟ 110. 110. اختي مريم كل من يزور هاي المكان يعني يشتري من عندها. فرحتني ايش فرحتك الله انت يوفقك، اختي الله وتاج يخليك. على راسي وغصبا ما عني. ربي يوفقك، اريدك دايم. الله يعطيك الصحة عزيزي والعافية، وغالي. الله أتمنى يخليك. يعني اللي يقدر يجيني يشتري مني اقول له ممنونه، لان انا عشتي على هاي. اختي مريم تقول اللي يتمنى اللي يجي يشتري من عندي لان انا اكو عيشتي. جماعة، اكو جماعة يجون يشترون من عندي يعني مخصوصين على مودي والله. يوم بخدمتك والله أنا. مرات انه الدمعة تصير بعيني من العوز، بس شو اسوي، احسن من تمد ايدك.